السيدة اللي كتشوفوها دابا سميتها منى، ولكن اسمعني، هذه اللي كتشوف هي أخطر امرأة في العالم. في عام 1956 وبالتحديد في ماليزيا تزادت مازنة إسماعيل وكبرات وسط أسرة متوسطة، ومني كبرات كان الحلم ديالها تولي مغنية مشهورة وكاع الناس تعرفها، وفعلا بدات كتسجل الأغاني. بالرغم من أنه كان صوتها زوين إلا حتى واحد ما كان كيسمع لها، ولكن كاع ما استسلمات. من بعد فترة قصيرة انتجت اول البوم لها، ومع ذلك ما نجحش لها. في هذا الوقت اللي كانت كتقاتل باش تشهر الاغاني ديالها، تعرفت على واحد الشخص اسمه محمد نور افندي عبد الرحمن. هذا الراجل كان كيعشق الصوت ديالها، وكان تايق انه واحد النهار غادي توصل للحلم ديالها. وكانت اول خطوه دار هو حول الاسم ديالها من مازنة اسماعيل لمنى فندي، ومن موراها تزوجوا. عاونها باش تنتج اغاني جديده، ولكن للاسف حتى اغنيه ما نجحت لها. وهنا قررت انها تستعمل واحد الاسلوب جديد باش تشهر، وقالت بانه الوسيله الوحيده باش تشهر هي السحر والشعوذه. وفعلا تعرفت على واحد الساحر باش يعاونها. المشكل هنا هو الساحر أعجب بطريقة التفكير ديالها، وقرر أنه يعلمها السحر. تعلمت معها أساليب سحر خطيرة جدا لدرجة خلات أنها تقدر تحقق بعض الأمنيات للناس. وفوق من هذا الشيء أعطاها كتاب فيه جميع الأسرار السحر اللي دوز في حياته. وفعلا منى اتقنت السحر ونسات شي حاجه سميتها الغنى والشهره. اول حاجه دارت فتحات مركز علاج روحاني كبير، ولا راجلها هو مدير اعمالها، وما كاينش شي زبون كيجي لعندها والطلب ديالو ما كيتنفذش. يعني اي واحد كيجي كتنجح في تلبيه الطلب ديالو كيف ما كان. وكان اغلب الزبائن ديالها من الطبقه الغنيه، وماشي غير من ماليزيا بل من كل الدول المجاوره. وكيف ما قلت لك ما كاينش شي عمل كديرو ما كيصدقش، دائما كتنجح. وعلى هذا الشيء قدرت انها في فتره قصيره جدا دير ثروه كبيره بزاف، وشرات قصر كبير في ماليزيا، وانتقلت هي وراجلها ومساعد ديالها للقصر، وكملوا تما الخدمه ديالهم. وبنات في القصر ديالها غرفه سريه وباب سري، وهذا الشيء باش الا جاتها شي شخصيه مهمه في البلاد وما تخافش انه يقدر يشوفها شي واحد، وهذا الشيء باش تحافظ على خصوصيات الزبائن ديالها. وراجلها قال بانه الملامح ديال الزوجه ديالو بالاخص في ديك الفتره بدات كتبدل بزاف، وقال انه في بعض المرات ملي كان كيشوف فيها كيتخلع من الملامح ديالها، كيحس بانه هو كيشوف مباشره في شيطان. واستمرت منى في الخدمه ديالها حتى جاها واحد الكليان اللي غادي يرونها في حياتها كامله. راجل لاباس عليه ومشهور بزاف في ماليزيا اسمه مزلان ادريس. هذا السيد كان الحلم ديالو الوحيد هو يكون حاكم ماليزيا، وسمع على الاعمال ديال منى فندي وقرر انه يمشي لعندها ويطلب منها الطلب ديالو. وقال لها الطلبات ديالو باللي الفلوس ماشي مشكل، قالت لي عطيني يومين باش نهضر مع اللي خدامين معايا. وهنا كان القصد ديالها باللي خدامين معاها الجن. المشكله هنا انا بقات كتحاول تواصل معاهم والو، حاولت ولقات انه الموضوع كبير عليها، ودارت اجتماع مع راجلها والمساعد ديالها، وقالت لهم باللي راه ما قادراش تواصل مع الجن، باللي راه ما خاصهاش تضيع هذه الفرصه من يديها. وقدروا يديروا واحد الخطه، واحد الحل اللي ما يطيحش على بال الشيطان. اتصلوا على مزلان وقالت لي بان محتاجه $1,000,000، وباللي راه وصلت لشي حوايج غادي يديرهم غادي تخليه يوصل للحكم. واتفقت معاه انه يجي عندها بسريه تامه، وما خاص حتى واحد يعرف باللي راه غادي عندها ولا شنو ناوي يدير. وفعلا جا مزلان ودخل من الباب السري، وكان حاضر لهذه الجلسه راجلها والمساعد ديالها. وغير جلس مزلان على الكرسي ناض المساعد وجبد سيف ويقطع عليه عنقه. بعد ما قتلوه قطعوا الجثه ديالو ل 18 قطعه، وداروا هذا الشيء لانهم كانوا باغيين يديروا واحد النوع من اخطر انواع السحر الاسود. وهذا السحر كان كيخلي الانسان يقدر يتواصل مع الشيطان مباشره. وفعلا قدرت منى تتواصل مع الشيطان، وكان اول طلب من الشيطان لها هو تاكل من لحم مزلان. وفعلا كلات منه هي وراجلها والمساعد ديالها. ومن هنا نقدر نقول لك بانه منى وصلت لواحد المرحله في السحر ما قدرش شي واحد يوصل ليه. في ديك الاثناء وصلت للشرطه عده بلاغات باختفاء مزلان، ولكن حتى واحد ما كان عارف فين كاين ولا شنو واقع عليه، لان المقابله كانت سريه وحتى واحد ما كان في راسو شنو ناوي يدير. ودازت شهور حتى واحد ما قدر يعرف الجريمه اللي وقعت. في واحد النهار كان المساعد ديال منى فندي راجع من واحد الخدمه ليها، وشدوه البوليس حيت كان غادي في طريق مخالف، وطلبوا منه غرامه. ولكن البوليس لاحظوا بانه المساعد كان متوتر وخايف بزاف، وزيروه قالوا ليه مالك اش واقع. وفي لحظه اعترف بكل شيء، كاع اللي داروا كاملين والجريمه اللي وقعت من طقطق السلام عليكم. فورا مشات الشرطه للقصر، شدوا منى وراجلها ولقاو فعلا بقايا الجثه كاينه، وكان مكتوب عليها طلاسم غريبه جدا. وبسبب هذه الجريمه تحكم عليهم كاملين بالاعدام. وفي سنه 2001 الحكم تنفذ، واخر كلمه قالتها منى انها ما غاديش تموت وغادي تبقى عايشه، بانها ما غادي ترحم حتى شي واحد. لا عطوك فرصه تدخل القصر ديالها، تدخل.